Are we dreaming? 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 السلام عليكم. نعرفكم على واحد العشبة، واحد النبتة الحلحال عندنا، ومعروفة في جبل سكارة بعين، معروفة بقوة. هذه كانوا بكري يخدموا بها الطعام، يديروها مع الطعام، تسمى تمثلوا واحد الكو شبه الكو تاعها تبدل مع الطعام. هذه النبتة كما راكم تشوفوا فيها هنايا راهي كاينه هنا بقوة. اروح تشوف. هذه الناس راه يشريها بدرع، وحنا عندنا هنايا باطل، الناس تقلعها باطل هنا parce que علاه. هذه النبتة معروفة هنا بزاف في جبل سكر، معروفة بهذه النبتة بزاف، كي تسيب ال couleur تاعها يبان من بعيد. هاي تشوف عندها واحد الريحة خاصة، عندها واحد الريحة شابة الله يبارك.